شكله كده منسيش اللي حصل بينهم زمان وقرر ياخد حقه قدام الناس كلها. مش هتصدق اللي حصل بين محمد رمضان وياسمين صبري في سحور ميديا هاب. محمد رمضان وياسمين صبري اشتغلوا مع بعض زمان في مسلسل الأسطورة، وهي وقتها قررت تسيب المسلسل وتمشي لما حصل تغيير في حجم دور. وشكل كده محمد رمضان منسيش الموقف اللي عملته فيه وقرر ياخد حقه قدام الناس كلها. ياسمين صبري اول ما دخلت سحور شركه ميديا هاب امبارح راحت تسلم على رمضان وتبارك له على البرنامج بتاعه وقالت له مبروك يا ابني. بعدها ملامح محمد رمضان كلها اتغيرت وقال لها انت بتقولي لي انا يا ابني؟ هو انت مجنونه؟ ومش بس كده، لا ده كمان شاور ليها انها مجنونه. ياسمين صبري ما عرفتش تعمل حاجه من كتر الاحراج اللي كانت فيه، وزعلت وسابته ومشيت بعد اللي قاله. الكاميرات جريت وراها وحاولت ان هي تصورها، وكان رد فعلها مفاجئ، وعشان تداري اللي حصل معاها زعقت مع الكاميرات وما رضيتش تخلي حد يكمل معاها ولا يصورها، وطلبت انهم يسيبوها في حالها. ويا ريت الموضوع وقف على كده وبس، لا ده كمان محمد رمضان نشر الفيديو اللي قال لها فيه ان هي مجنونه على واحده من اغانيه، واللي كان معناها ان هو بيتنك عليها زي ما هي اتنكت عليه. انتوا بقى ايه رايكم في اللي عمله محمد رمضان مع ياسمين صبري؟